انا رحمه تجيلي بيتي تهددني انها تسجنك؟ تسجني ايه وبتاع ايه يا مريم؟ اكيد طبعا بتقولك اي كلام بس عشان تبطلي تنكشي وراها. انا مش فاهمه انت بتناقش ايه دلوقتي؟ انت فاكرني مثلا خايفه انك تروح في داهيه؟ مريم انت خلاص بالنسبه لي خلاص، ما دام رحت لها من ورايا بعد ما حذرتك وطول الوقت ده مخبي عليا يبقى خلاص مش هينفع. انت عايزاني اعمل ايه طيب؟ وعيشكم منين؟ وبعدين مالها رحمه؟ الوحيده اللي لقيتي شغلانه عدله. انت فاكر انها جابت لك الشغلانه دي ليه؟ خدمه انسانيه؟ انا قلت لك قبل كده الست دي تعبان، ما بتعملش حاجه غير وهي عارفه كويس قوي هي بتعملها ليه وهتستفيد منها ازاي. وكده ارجع اقول لك انت بتناقش ايه دلوقتي؟ انا عارف ان انت اعصابك تعبانه ومتفهم ده، ممكن تهدي عشان نعرف نتكلم مع بعض؟ انا طول عمري ما بسمحش ان حد يمسك عليا نقطه ضعف. عايشه حياتي من غير ما حد يبقى له عندي حاجه. لو انت هتبقى المدخل لده يبقى لا. شكرا. شكرا. طلقني يا سامر. مريم ممكن تعالي لو سمحت؟ انا على فكره عاقله جدا، انا صبرت عليك كتير كتير قوي من يوم ما اتجوزنا، سامحتك مره واتنين وعشره، لكن خلاص بقى مش هينفع. هو ايه اللي مش هينفع؟ بس اقول لك لو مش عايز تطلقني بلاش، بس انا وانت مش هنعيش في البيت ده مع بعض، انا هاخد رشيد وهنمشي. وانا مش هسيبك تمشي يا مريم. هتمشي انت؟ رد عليا، هتمشي انت؟ اه همشي انا، همشي تكوني هديتي اعصابك وعرفتي انك غلطان. لا يا سامر، انت هتطلقني، انا مش عايزه اعيش معاك، انت فاهم؟ رشيدو. ايه ده بابا؟ إيه؟ انت رايح فين؟ رايح الشغل تاني. يلا خش يلا. تعالى تعالى تعالى، فين الحضن بتاع الشغل؟ يلا باي. ايه ده ماما وبابا رايح الشغل دلوقتي ليه؟ عنده شغل يا رشيد. يلا خش انت على اوضتك، سيب العجله وغير هدومك عشان تبات. اوكي متاخرش.